السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم مع صفاء. اليوم غنشارك معكم هاد اللحسه هذه اللي بغات تشوف الطريقه. بسم الله. غنبداو على بركه الله. عندي هنايا المكونات ديال اللحسه هادو كاملين الزرع اللي غادي ندير، اللي غادي تغسل، غادي نغسلوه بحال دابا هاد العدسات بجوج، البكبوكه والحب العزيز هو هذا، والكتيره. هادشي غسلته. هنايا زرعت البصله يلا كنقي فيها، باقي ليا زرعت هادي زرعت القرعه، باقي ليا زرعت خيزو، هذا إلان. هادشي كامل خديت منه رابعه. شوفوا زرعت الكرافس حتى هي يعني خصها تنقى، خصها تغسل، فيها التراب. هذه الزواكه ولا الزوايه ولا معرفتش كيقولوا ليها. الفوه باقي كاينه عندي ديال ديك المره، حيت خديتها كثيره وغسلتها حتى هي وطحنتها. هادو غادي نخليه ينشف. بما نقيت هادو اللي غيتغسل غنغسلو ونطيبو، اللي ما يتغسلش بحال هاد الزرع هادو ما غاديش نغسلهم. هادو ما فيهمش. هادي غادي نغسلها حيت فيها التراب، وهادي زرعت القرعه ما نغسلهاش، والا نتا هو. المهم هادشي كامل خصو خصو واحد النهار من الصباح حتى العشيه باش يتنقى ويتغسل ويولي مزيان. هنايا غادي نخليهم ينشفوا. العدس خديت غير 5 دراهم. داكشي الاخر بحال اللوز والجنجلان وكاوكا وهذا خديت منهم نص كيلو. هذه الصوجه حتى هي خديت منها غير 5 دراهم، ما خديتش بزاف. هنايا كنت كنطيب في الفقاس، طيبت وحطيته غادي نحيدو باش داكشي نبدا نطيب فيه. هنايا راه في العشيه بديت كنطحن في هذا الشيء ديالي. صراحه هذه ما كانش عليا نغسلها حيت غسلتها درت ليها الماء وهي تلصق ولات بحال جيلاتين. هذه الكتيره كنصحكم ما تغسلوهاش، يعني غير مسحوها. مازال هاد الحب العزيز وهاد البكبوكه وهادو كيكون فيهم التراب. انا هنا راه بديت كنطحن، درت العدسات بجوج باش نطحنهم. كنطحن نواشف هما الاولين، عاد كنطحن هادو اللي هنايا الصوجه وإلان. داكشي كامل كنطيب فيه وكنحطو، يعني كنديرو في شي باطاط حيت هادشي حمرته في الصباح وخليت حتى مورا الغدا، عاد بديت كنطحن فيهم. هنا باك كنشاط ليا شويه ديال اللوز درتو في كنت عجنت شويه ديال الشباكيه، شاط ليا داك اللوز اللي مهرمش، خويته فوق هذا اللوز هذا. اش يبان لكم شنو هذا الشيء. ها هو هذا اللوز كاكاو اللي طيبت. صافي غادي نبدا نطحن شويه بشويه. داكشي اللي خصو يتغربل راه كنغربلو بحال دابا هذا. ما غاديش نغربلو، هذا راه جنجلان. وغادي ندير زريعه القرعه حتى هي غير كنصهدها في الفران باش تجيني باش طحن ليا، هي ما كنطيبهاش. هذه حتى هي غادي نطحنها حتى هي، ما كنطيبها ما حتى حاجه. هاد هنايا هذه البكبوكه والكتيره هما طحنتهم، باقي ليا شي حجيرات في هذا الشيء. صراحه الا ما كانتش عندكم هذه الماكينه ما غاديش تطحنوا هذا الشيء في الدار. انا غير الصراحه هذه الماكينه نفعاتني. صراحه الا ما كانتش عندكم هذه الماكينه ما تقدروش تطحنوا هذا الشيء في الدار. ضروري كتجيبوا هذا الشيء كتغسلوه وكتنقيوه وكديوه تطحنوا عند اي عطار عندكم. هنايا راه باقي لي زرعت البصله، وهذه زرعت هذه حب العزيز ماشي زريعه. ما عرفت انا داكشي سميتو حب العزيز وفيه بزاف ديال المنافع. دخلت قريت عليه ولقيت هادشي كامل يعني صحي. هذه زرعت البصله حتى هي غنغربلها. هاد الغربال هذا ديال رقيق كيجي مع هاد الطحانه هذه. وهذا شنو سميتو الدباغ صراحه راه صحي، مزيان المعده، مزيان المصران. هنايا باقي ليا دوك اللي فيهم الزيت خليتهم هما الاخرين، يعني اللوز والجنجلان درت اللي ناشفين هما الاولين. عاد غادي ندير اللي فيهم الزيت، هذا الصوجه والحمص وإلان درتهم كاملين، حيت كما قلت لكم هاد الماكينه راه كتهز كيلو. ما نقدرش نطحن شي حاجه اللي قليله ما كتطحنهاش، ضروري الحاجه الا بغيت تطحنها خص تكون نص كيلو ولا فايته نص كيلو. داكشي علاش كناخذ بحال النافع وداك حبه حلاوه خديت منهم كميه كثيره، والحلبه خديت منهم تقريبا واحد نص كيلو وطحنتهم وحطيتهم. ما كنبقاش نطحن كل يعني دائما.
كنصوب غير هادشي الاخر اللي كيكون كتير بحال الصوجا وإلان وهذا كناخذ منهم، هما كناخذ منهم الرابعه. صافي هنا كملت درت اللوز هو الاول. المهم درت اللوز وكاوكاو والجنجلان. اللوز كما قلت لكم راه درت نص كيلو، جنجلان وكاوكاو نص كيلو. درت جنجلان البلدي حيت هو اللي كيكون صحي اكثر هو واللوز. صافي كملت هذا الشيء حطيته في هذا البانيو هذا ودرت عليه القوفيه ديال الذره. كان خديت كيلو ديك المره درت نص ديالها وعاود درت النص الاخر اللي بقى ليا. غادي نخلط هذا الشيء كامل. غادي ندير دابا النافع كما قلت لكم. النافع عندي في القرعه ديال الدجاج حاطاه في الثلاجه، حطها غير في الثلاجه لتحت باش كيبقى ليا مزيان. كندير 2 معالق ديال النافع. النافع راه مزيان يعني معروف كيحل الشهيه ومزيان المصران بالنسبه لهذا الشيء باش ما يضركش المصران كديري فيه النافع. درت 2 معالق كبار ديال النافع ودرت 2 معالق كبار ديال حبه حلاوه. غادي ندير دابا 2 معالق ديال الحلبه، حتى هي الحلبه بلديه وطحنتها، غسلتها وطحنتها، هي ما حمرتهاش وغربلتها. صافي غادي ندير هذا السيليراك حتى هو زعما من المكون اللي كيغلط وكيجي حلو. كاين 2 الانواع، كاين واحد النوع فيه العسل وكاين اللي ما فيهش العسل. انا درت هذاك اللي ما فيهش العسل يعني ديال القمح حيت مكتوبه فيه القمح. صافي غادي نخلط هذا الشيء. عندي هنايا زيت العود وعندي الشوكولات وعندي الدروه ديال الجمل نسيت ما صورتهاش، حطيتها فوق البوطه باش تذوب ونسيت ما صورتهاش. حتى هي راه خلطتها به. كما كتعرفوا الدروه ديال الجمره مزيانه كتغلط ومزيانه الحساسيه اللي عنده الحساسيه. وهذا العسل ماشي كلها غندير العسل يعني غندير غير قرعه واحده بالعسل وداك الشيء الاخر بالشوكولات. الدراري كنديروا لها الشوكولات. الدراري ما ياكلوهاش لك بالعسل، داكشي علاش كندخلوا لها الشوكولات. صافي غادي نخلط هذا الشيء كامل كما كديروا السلو يعني كتخلطوا مزيان المكونات حتى يندمجوا مع بعضياتهم يعني كتخلطيهم. كديروا ضروري كديروا واحد شويه ديال الملحه. انا اي حاجه درتها كندير فيها شويه الملحه. صافي هنايا كملت درت ليه كامل الزيت العود ودرت ليه دروات الجمل. غادي نديرو دابا في واحد نقسمو، غنديرو في واحد البواطه غادي نديرو في المجمد هذاك اللي ما غاديش نحتاج والاخر اللي غنحتاج غادي نخلطوه هنايا بالشوكولات وغادي نديرو في القراعي باش تديه مولاتو. المهم هنايا راه قسمته تقريبا على النص ولا كتر كاع من النص. هنايا كملت كما قلت لكم. ساليت هادو جمعتهم، هاد 2 قراعي جمعتهم. هذا هو الشكل ديالها، هذا الشكل النهائي ديالها. صراحه هذه ديال واحد المراه المهم هذه ديال وحده وهذه ديال وحده. هذه اللي درت لها الشوكولات هي اللي درت لها الشوكولات والاخرى راه درتها بالعسل. كنتمنى يعجبكم الفيديو صراحه. راه اللي بغاها راه كنصوب عليه. هذه كوموند ثانيه ولا العجنه الثانيه اللي درت العجنه الاولى كانوا فيها شي 5 ديال القراعي راه كلهم مشاو. هذه عجنه ثانيه، هذه حتى هي راه فيها اكثر من 5 القراعي. درت الكميه كثيره هاد المره ماشي بحال المره الاولى درت غير المهم درت غير ربعه. دابا درت اكثر. اللي بغات تصوبها في دارها راه شفتوا المكونات اللي درت فيها. انا ما درت فيها لا فانيد لا حتى شي حاجه، واللي بغى الفانيد يعني هنايا كما قلت لكم درت عمرت فيها غير 2 قراعي. داكشي الاخر اللي بقى حطيته في واحد البواطه ودرته في الثلاجه حتى يبغيو عاوتاني الناس يعني تيكون عندي شي كوموند اخرى. هنا درت 2 قراعي، وحده بالعسل وحده بالشوكولا. هذا الخليط درت الخليط الثاني حتى هو درته بنفسه حتى هو خلطته كامل بالشوكولا. الصراحه ما بقاش بزاف من موراه غير ما كتعرفيش ما حيت كاين اللي كيقول لك ما بغيتش السكر، كاين داكشي علاش ما كنخلطهاش حتى كيكون عندي شي كوموند. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي. اللي بغات تصوبها كما قلت لكم لوليداتها ولا تصوبها لدارها راه الصراحه شي مكونات زوينين وصحيين. وانا اللي كناكلها الحمد لله ما بقيتش كنحس بهذيك العيا اللي كنت كنحس بها. كنت كنحس بالايام اللي كنطلع في الدروج. دابا الحمد لله. وكنقول لكم شكرا بزاف على المتابعه، شكرا على التعاليق، شكرا على لي لايك، وبسلامه عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله.